السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. مسيلمة الكذاب، يعني أول خرجة لهذا مسيلمة الكذاب بعد تصريحات وليد صادي، يعني اليوم يعني عن المدرب المنتخب الوطني الجزائري كيسموه جمال بلماضي، وين قال لهم يعني هادو الناس ما عندهمش اعلام، بدا يرجع للطريق كالبغل. هذه هي، قال وليد صادي يقصف رفيق وحيد ودراجي ولي خروطو. يا ودي قول انت، اروح نقول لك، اروح قدام لا تقول لي خروطو، اعطينا شكون اللي قال لك باللي وليد صادي ضد وليد صادي الدولة ماشي قابلته. اعطينا، سبحان الله، انت تعرف، انت عندك، انت كنت تقول لهذوك مساكين هذوك اللي مامنين، ايا روح نعطيكم حقائق قدام لا تقول لي خروطو. والي على بالك باللي وليد صادي استقال لكم، انت معاهم، قال لكم بركم التأويلات تاع باي يستقيل كلشي، انت كنت تقول فيها يا ضرب بلماضي غادي يستقيل. هاو قلنا، ماشي قلت لهم بلماضي بيجيبوا وليد صادي في طوع بلماضي يستقيل. قول للناس، قول للناس اللي امنوك، قول للناس اللي امنوك، الناس اللي تكذب عليهم امنينك، عاجبهم الكذب تاعك الحلو. قلنا تشوف، قلنا هيا، قلنا تشوف، خاطش علاه كنتو تقارعوا باللي وليد صادي يخرج ويقول باللي هذا بلماضي ما على باليش بيه ومنا والله ما على بالي تا. يا ولي وين راك رايح؟ ريح ريح ريح، دجاجه ريحيه ريحيه، وليت راجل نتايا، وليت راجل، وليت تهدر. قلنا ماشي وليد صادي، وليد صادي وتكتب اسمه normal، خاطش علاه ما عندكمش، هاي ما عندك انت، على بالي خيطوا لك علام جديد اليوم، اليوم البارح تما خيطوا لك علام جديد، ربد علام، على بالنا كاع تردوا على المواد، كاع تخرجوا راه يقصف. لا، وليد صادي، وليد صادي على الجماعة تاع بلماضي غادي كيجي وليد صادي بلماضي يروح غادي يجي منا غادي يجي، ما نقول لكم، قلت لكم ما تقلقوش، علاه تقلقوا؟ اعطينا تشوف باللي وليد صادي ما عندوش الباك وربح، اعطينا باللي وليد صادي يعني ماشي مسير، ها قلنا اعطينا تشوف وليد صادي شحال فوطاو عليه، كنت تقول باللي لازم ما يفوطوش، ما يلحقش 40%، لا ماشي قلت لازم منا ما تفوطوش، هادو بيطردوا بلماضي، بلماضي راه قاعد normal. نعطيك حاجة، نعطيك حاجة، انتوما على بالك بلماضي كي داير لكم، على بالك بلماضي يخليكم كي تهضروا كاع تكملوا، يقيس يكذب الهضرة تاعكم كاع، يلمها في sachet تاع poubelle ويحطها في الطواليت. هضرتكم شحال من خطره نجيبو لكم، تبغوا نجيبو لكم الضربة تاع ديلور، هو هدر وانتوما اش دخلكم؟ مدرب مع لاعب، انتوما اش دخلكم؟ كما دخلكم قال باللي عوار منا، انتوما اش دخلكم؟ تعايروا الغاشي، انتوما تعايروا الغاشي، من بعد شي لكم هضرتكم كاع يلمها يديرها في sac toilette ويحطها. وهو لله قال لهم لي خروط، يا ودينا يا شيطان، انت عارف، انت كيسموك مسيلمة الكذاب المخنث، راك عارف شكاين، راك عارف باللي راه عليكم. وليد صادي قال للجماعة تاع اسكتوا بركم التاويلات تاع غادي يجي غادي يجي وليد صادي يروح بلماضي كيما هكا، صحيح قال لكم خلوا بلماضي وشأنه، خلوه يخدم. نتوما جنابه، مادامك انت، مادامك من نهار اللي بنت انت ما شفناش الضوء، من التالي كاع من نهار اللي بنت انت وبانوا هذوك الفلانيس اللي جبتهم، ذوك المخنثين اللي جبتهم معاك من فماك ما شفناش الضوء. يبقى على بالك شحال من واحد، والله لا واحد رسالي قال لي هذيك شوبير، قال لي بدا يدور، بدا يكذب، على بالك صار كي البغل، عاود ولي الخط، وقلت لكم باللي غادي تعاودوا تولوا، امشي تبع الجرة، تبع لك الجرة، تبعها، رانا ما محينا لكمش الجرة، تبعها، تبع الجرة، تبع كلب. وليد صادي يقصف رفيق وحيد ودراجي، او يتبع غادي. وليد صادي هاولي كنت عارف ترى حافظ دراجي بالك 70% ولا 80% هو اللي يتمر على صادي. يا واحد المخنث، ماشي كنت تقول لهم باللي راني عارف شكون هو رئيس الاتحاد، يا وليد صادي ما غاديش يجي. واو لا، ماشي كنت تقول لهم باللي جماعة راوراوا مكاش مغضوب عنهم. شفت ولا ما شفتش؟ اللي كنتو نتوما تدعموا فيهم مكاش، مرفوضين من الجمعية العامة. دخل الحاج محمد راوراوة واللي كنتو نتوما تعايروا فيه، شرف الدين عمارة قاعد مع الحاج محمد راوراوة، ونزل وليد صادي سلم عليهم في زوج. بالماضي بسببكم نتوما سبب بالماضي، نتوما سبب بالماضي. حنا كنا بالماضي، نتوما خرجتوا هذه تاع اعداء بالماضي، نتوما خرجتوها. نتوما تدافع، انت كنت واحد من الناس تدافع على عصابة. تقولنا كيفاش الاموال كنت تتلقى الاموال من عند ولد عباس المدني. قلنا كيفاش تقسمت عليكم 100,000 دولار نهار اللي رحتوا la Suisse. قلنا كيفاش كلش خالص، déplacement تاعكم كلش خالص. قلنا هيا بلع فمك، بلع فمك، بلع فمك. مسيلمة الكذاب، مسيلمة الكذاب قال لهم انا مع نجيك تال دارك. الاخر حافظ الراجي نجيك تال دارك. يا ودي اسكت، جيك تال دارك. اضرب على الاخر كسموه، تنجم بالك تنجم تضرب على الاخر كسموه مكلب بالاعلام، مكلب بالاعلام صاحبك. اش بقالكم، اش بقالكم، اش بقالكم، راك تشوف فيه. تعقل عليا انت ما كنتش كاين. انا ملي كنت نقول لهم يكمل العنقود تاع العنب ونشوفوا وين تروح. اش بقالكم. هذا تاع الدار. اش بقالكم، راك تشوف فيها. اش بقالك. مكلب بالاعلام راح، امين العام راح، directeur تاع السطاد راح. الشكامات تاعكم، هادو الشكامات تاعكم، اش كي دايرين الشكامات، اش كي راهم دايرين الشكامات تاعكم نتايا. هذوك البعر اللي نتايا دايرهم. شوف هما لا وين راهم، هما لا وين راهم. تشوف واه رجعت زيد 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 نزيدك حاجة. تاع اللجنة تاع التحكيم راحت. نزيدك حاجة، نزيدك واحدة، نزيدك واحدة. هذوك الشكامه اللي كانوا يخدموا هما صحفيين يخدموا في الادارة في دالي ابراهيم. هيا لا ولا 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 راحوا. جيت بقات واحدة danger، هذه danger، هذه ما تعرفوش يا واحد السوسه، واحدة هيا حاكم بدال، هيا صايكي، هيا ها او برجع، هيا حاكم بدال. poubelle هذه ما تنفعش كاع، هذه poubelle صايك ما بقاش خويناها. لا رجع بقات واحد هذاك جوجل العظيم. ها ولا شو جوجل العظيم، ولا شو جوجل العظيم. هيا ولا تنقلوا ها جوجل العظيم تاعكم. هاي بقى لكم غير الشعر. قال له وليد صادي يقصف حافظ الراجي ورافق واعي. الله يحلها لك، وعندي كيما انتيا الله يحلها لك. تسمع بيها، الله يحلها لك، الله يحلها لك. هي محلولة عندك من 94 محلولة عندك. هاودي انا نقولها لك مسكين قاعد بس علاوي زي علاوله يا انت كيما بغيت تشوفها. يا صاحبي ساكين. وتكذب، راه غير وليد صادي يكشف كل شيء، وليد صادي يكشف كل شيء. راهي كيما وليد صادي يكشف. قلت لك على اكبر شيات قناة عندك قناة برك، عندك قناة برك، هذا مكان عندك القناة برك. عندك القناة برك، تخمم على القناة. نتوما كاع كيما هكا، كي ذاك ذهبية اللي تغسل الكلاب، كي ذاك شنويه واحد باصينه نتايا كاع كي ذيك الجحشه كاع كيف كيف. عندكم قناة شتدخل شتحوس كيفاش تكذب، تحوس كيفاش ترجع. انت ماذا بيك تفهم الناس اللي كانوا يظلوا يعايروا في الحاج ويظلوا يعايروا في وليد صادي، فهمهم، قول لهم كنت نكذب عليكم، قول لهم كنت نكذب عليكم. في طون ما يدو، في طون ما يقولوش غلطي. خاطر علاش شحال من خطره دخلت شتا هذوك الناس اللي يديروا j'aime واللي كومونتو لك، شحال من خطره دخلتهم في حيط مساكين. هيا فهمهم، قول لهم شكاين، ماذا بيك قول لهم شكاين. ياه بشوية ما تقلقش. تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاوعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. ويمشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله يا رب العالمين.